باهي خلينا معك بشويه. خلينا مدام حياة حسيتها سرحت شويه يعني في القصه. اي فضلي ورايا باش نسمع زاد قصتها. لازم تسمع زاد قصتها كيفاش تحول دي طن دو بوبيل اثنين من الفوسفوجيبس الى سيما ومواد بناء. يعني حاجه زاد نسمع زاد قصتها في الاختراع نتاعها. طاهر اليوم بعد الحادثه هذه برشا عباد تقول لك يا خويا منعت انا تكتب لي عمر جديد فك عليك انت من نيبال طلع على روسيا. اي لا سيمين بروشين مسافر في روسيا. ماكش مسلم تبارك الله على خويا. لا مش مبطل. توجور يعني في نفس المشروع اسونسيون تونيزيان. توجور هذا البروجي كيما قلت لك بكري نعملوا avec les difficultés que les jeunes هنا ils peuvent rencontrer. Donc مسافر avec mon passeport tunisien. Je lève العلم نتاع تونس. Quand je le peux خاطر الحكايه نتاع نيبال j'ai pas pu partir من تونس. خاطر les sponsors بطلوا j'avais pas la possibilité financièrement باش ناخذ الطياره من تونس خاطر علي رشد. خذيت من فرنسا. mais كل مرة j'essaie انك تجي لتونس وتسافر من تونس. اي مدام حياة تعليقك حبيت تسمع الحكايه كل في 4 دقائق شو نجم يعيش وعاش يعني خاطر حكايته راهي تجي فيلم واحد يصير عليه فالونش. كل شيء نحب نقول الحمد لله عسيت وربي يسمح له يعني كل شيء بالكتب اذا ما دام كتب لك عمر جديد يعني الحمد لله والبقيه الله يرحمه. اما اللي عجبني شفت يعني رغم شنو تعرض ولكن سي ان هوم كي ريسبونس ديفي يقبل التحدي وخاطر حب الشيء اللي يعمل فيه وشد صحيح انه يواصل قدامه انه ربما يعني ان شاء الله ربي يوفقه انه يتميز يعني دوليا في يعني غرامه في التسلق يعني الشيء اللي هو يحبه ولكن في نفس الوقت الحق يعني بذات فيرتي تونسية والله يعني انا نفتخر اللي يشوف C'est un projet. Voilà, je sais pas. Mais il va faire le chat. Et l'une des plus jeunes, يعني من أصغر الديبيوتي اللي عندنا في المجلس. يعني لما يقول لي أنا راهو مشروع تونسي وراني منسافر يعني مجنس فرنسي وعنده باسبور وعنده أي مجنس فرنسي وأكيد عنده باسبور فرنسي ولا؟ أيوة عنده باسبور فرنسي ولكن إلى نسيت ما يسافر كان بالباسبور التونسي وما يهز في يده كان درابو تونس مش الدرابو الفرنسي. والله بقول لك يعني بالحق شابو يعني يعطيك الصحة والواحد كم هكا على الاقل هكا ثم الامل وثم راهو قدره ربي احنا باش تونس باذن الله. انا علاش حبيت الحس هذه نبعد شويه نجيبش راهو مثال اليوم كنت نجم نحكي عن 60,000 مشكله صايره في البلاد. كنت نجم نحكي على ضرب التعليم نجم نحكي على نقض المجلس الاعلى للقضاء من طرف الهيئه الوقتيه لمراقبه دستوريه القوانين. نجم نحكي على 60,000 مشكله. ليه اليوم زاد احنا كاعلام عندنا نقاط ضوء يلزمنا نحكيو عليها. عندنا دي جون متالقين يلزمنا نحكيو عليهم. التونسي وين يحل تلفزه ولا راديو كان المشاكل كان المصايب ليه ميسالش هذوما موجودين ومانيش لنا باش نرجعوا لسياسه الاعلام نتاع قبل نغطيوهم ونخبيوهم. لا باش نحكيو عليهم. اما كي تبدا عندنا نجاحات كيما حياة العمر وكيما طاهر المناعي نحكيو ونلوهم فرد بلاتو باش نزيدو نوريو ونعرفوهم على بعضهم باش نعملوا هكا ان كومبلو نتاع النجاحات. زاد مش كان كومبلو نتاع المشاكل. مدام حياة خلينا نمشيو ليك انت اليوم كي نحكيو اختراعات كاين في الميكانيك مش في بالنا اختراع لازم تعمل ماكينه. لا انت اختراعاتك اليوم في مجال الكيمياء في مجال الفوسفات واكثر من اختراع. يعني اختراع اول واختراع ثاني مؤخرا في فرنسا. عجب اي نحكي عن جدد يعني كل ما تقدم شويه في البحوث يتسمى اختراع ولا بالضبط شنو؟ لا مش هكاك تكون فكره جديده وانك تحل مشكل يعني فكره جديده حاجه يعني ماهيش موجوده مؤخرا. خلينا نمشيو للاختراع الاخراني مؤخرا نذكر بهم يعني على هامش السنة الدولي للمخترعين في فرنسا جائزة الكبرى الفرنكوفونية تحت الجمهورية الفرنسية والميدالية الذهبية لمسابقة الصالون هذا. أنا شاركت أنا أولا نحب نقول لك أنا صديقة البيئة يعني بالنسبة لي ماذا بيا يعني خاصة اللي موجودة في ضمن الخبراء على بلاتفورم سويتنات هذه اللي تجمع خبراء دوليين في البيئة. بالنسبة لي مدافعة شرسة على البيئة. دونك كانت البحوث كلها متاعي في اتجاه اني نثمن اكثر ما يمكن من انواع الفضلات باش نحموا منها البيئه نتاعنا ومنها نجم نثمنها انا في اشياء ممتازه جدا يعني في مجالات اللي بلادنا اللي تبقى تصرف على برشا فلوس. من اخر المجالات اللي تعرف اللي من اكثر المشاكل ممكن البيئيه اللي تعناها بلادنا هي نتيجه يعني
الناتجه على الصناعه نتاع الفوسفات اللي هي الفوسفوجيبس. المشكل الكبير اللي مطروح ديما في اليابس وفي التلوث. نعم اللي مشكل الفوسفوجيبس، وخاصة اللي بعد قراءتي العديد من الدراسات وبعد اللي أنا عندي العديد من النتائج وكل شيء نجي نشوف يعني بالحق نتأزم لما نجي نشوف الوزير دو جابس هو الوحيد في العالم. لما نجي نشوف يعني نعم اللي لما نجي نشوف انه جابس قبل ب 30 سنه تالي كانوا يسموها جنه فوق الارض، لانه ربي عطاه صفه جمال يعني كل واحات وشقق النهر والبحر وحدي يعني منظر ما تتخيلش. لما نجي نشوف انه من اكبر الثروات السمكيه من ناحيه الكم والتنوع والنوعيه يعني للانواع اللي فاليتي موجوده كانت في خارج جابس. هذا كله بسبب يعني تراكم يعني يومي نتاع آلاف من الأطنان نتاع فوسفوجيبس تترمى يعني البحر، سبت يعني برشا يعني نعم سبت برشا مشاكل بيئية، وسبت حتى تشوف انت الغابات تشوف بشكل برك العباد فما اليوم لازم نحلوا نهار شريط حال الدوسي حتى مع ظهرة التشوهات يعني في الوليدات الصغار والأمراض العديد من المشاكل. وانا نعرف اللي منذ سنوات يعني تم العديد من البلدان اللي تم محاولات تثمين الفوسفوجيبس يستعملوا في العديد من القطاعات، يعني اما يستعملوه في الفلاحه، يعني اريد تم بلدان انه تاخذ الاراضي نتاعها بعد الموسم الفلاحي انه تاخذ كميه من الفوسفوجيبس وانها تتوزعها على الارض وتحرثها بالفاسون اي كرمات اكزاكتومون كانه سماد. علاش؟ خاطر في نسبه صغيره جدا من الفوسفور يعني البيدوسانت وثم العديد من الاستعمالات الاخرى، ولكن باقي لكن استعمال الكل باقي يعني يتخص يعني يستحق معالجه هذيك باهظه جدا. وعلى فكره راه في صدد هذا حتى تونس كانت عندها محاوله في 92 استعمال الفوسفوجيبس في الانتاج السمو بورتلاند، لكن بحكم استعمال مكثف للطاقه يعني التكلفه نتاعو تم التخلي عنه كمشروع. انا شنو عملت؟ انا بالشراكه البلجيكيه انه ما نلقوش حل كيفاش نجموش نستعمل الفوسفوجيبس كما هو يعني بدون معالجه. توصلنا انه الفوسفوجيبس مع اضافه بعض انواع فضلات اخرى انه نجموا نستعملوه كما هو الفوسفوجيبس هذا ونحولوه في شكل مواد بناء، وخاصه المواد الاساسيه مواد بناء هما اللي بيتون العرس والاجر او خاطر ما نعرفش كان عندك فكره ولا خاطر اغلبيه المواد نتاع البناء المكون الاساسي نتاعها هو الجبس، والفوسفوجيبس فيه بريسك 75% من الجبس. باش تشوف علاش يعني نستعملوه اساسا يعني ودخلت التقنيه هذه اللي تطور العمل قاعده تستعمل والا ستستعمل علاش؟ خاطر احنا فقط عملناها على مستوى المخبر وعلى المستوى الصناعي المصغر، والحمد لله يعني انا مؤخرا لما تقدمت يعني بوزاره البيئه يعني حكيت مع وزير البيئه ومع رواد جابس لقى صدى كبير المشروع هذا، وتمت حتى دعوتي رسميا من السلطه ان يكون ضمن اللجنه الفنيه لحل المشكل الفوسفوجيبس هذا في جابس، وان شاء الله بقدره ربنا نطبق المشروع. فهمت شويه طاهر يعني انا بروبليم ما نعرفش انا كان الحق نحكي يعني عندنا مشكله كبيره نتاع تلوث في جابس من الفوسفوجيبس هذا من المعامل نتاع الفوسفات وصناعه الفوسفات. مدام حياه اخترعت طريقه بيئيه صديقه للبيئه باش تحولها الفضاء البيئيه الى مواد بناء يجول وسيمه، طريقه جديده في العالم سنان تتوج عليها. والاهم من هذا الكل وقت اللي باش يتم تطبيقها في بلادنا صعب تكون الانيشيتيف والحاجه الاولى في بلادنا وتنجم بعد تباع الطريقه هذه علاش للخارج وتكون مصدر دخل ليها في بلادنا زادنا ان شاء الله. اش قولك؟ كان نحب ناخذ رايك في اللي عملته زاد. Je pense que on a besoin du savoir-faire de tous. Chacun a un potentiel et le potentiel il est ici, il fait Tunis. Il est là, il faut pas. On a ce savoir-être et savoir-faire fait Tunis. On va chercher des choses et un savoir que parfois on n'a pas ici, une expérience. On a pour pouvoir le bled interne. Et c'est exactement ce qu'elle est en train de faire. Elle est en train de développer la Hanef et Tunis quelque chose qui va pour l'avenir du pays. Donc, je trouve ça formidable et je la félicite pour
son travail. مدام حياة مازالوا لنا 3 دقائق، شنو الخطوة المقبلة علميا بالنسبة ليك يعني؟ والا اللي في العلم ياخذ برشا جوائز ياخذ فترة راحة ولا يرتاح شوية بالمجلس، نعرف عندك يعني وانت نائبة ناشطة جدا على مستوى مجلس نواب الشعب اليوم في العشاء ستة رئيسية لجنة البحث العلمي وناشطة يعني حتى على المستوى الحضوري إذا مش فخار كيما حاضر يعني ما شكون نعطيو لقيصر ما لقيصر يعني. لا بالعكس انا راح حاسين انا نزلت في بدايه خطواتي راه بالعكس الجوائز تشوف فيها واعلام عشان هذا محملين مسؤوليه كبيره برشا. انا نتيجه يعني من هنا لاخر جوان يعني ما تتخيلش يعني عندي برشا محاضرات علميه، عندي برشا لقاءات مهمه مع شخصيات يعني دوليه يعني كخبراء في العلم، وان شاء الله يا ربي باقي نحضر كما قلت لك في مشروع وطني ان شاء الله ربي يسهل فيه بخصوص يعني المبدعين والمخترعين الكفاءات الشابه اللي قادره يعني تقدم للبلاد. بالحق ناويين تلموا بعضكم في جمعيه، في مؤسسه، في لجنه في المجلس نواب الشعب تتلاهى بهم، توصل اخبارهم. قبل كانت مجله ليدرز لتوفيق حبيب كل جمعه تكتشف لنا كفاءات مساهم من النوع هذايا، هاو تونسي دراوين في بنكة دولية ولا هو تونسي في مؤسسة ولا في مؤسسة بحث علمي، اليوم بحاجة انه نلوجوا عليهم زاد. نعم مع السفارات ما نعرفش مع وزارة الخارجية نلقاهم العباد هذو. صحيح مع السفارات ومع كل شيء، ولكن انا ممكن الحمد لله واحدة عن طريق المشاركات الدولية اشك فوا يعني تقابل توانسة من برشا بلدان، يعني باغ اكزومبل دي سيتويان يعني تتلقى توانسة فرنسيس تلقى فهمت برشا بلدان، خلتني انه مثال عندي ليستا يعني عندي العديد من الاسماء، ولكن سانوبيش عندي ديما التواصل عن طريق صفحه باش فيسبوك نتاعي مع برشا توانسه مبدعين خارج حدود الوطن، يعني ان شاء الله نفكروا انه يعني نلموا بعضنا ان شاء الله. طاهر حكينا شويه التجربه الجديده اللي باش تهزك روسيا بالضبط قداش باش تدوم، شنو الاوبجيكتيف، قداش علو جبل وكل شيء. دونك الاوبجيكتيف نتاع la semaine prochaine هو l'Elbrouz, c'est le plus haut sommet d'Europe. Mais le plus haut sommet de Russie, le plus haut sommet d'Europe, il culmine à 5642 mètres. Il n'est pas techniquement مشتعل, mais المشكل في روسيا هي les températures. Donc les températures في روسيا تنجم تبدلوا très rapidement, d'une heure à une autre, تنجم تزيح très rapidement. وهذا المشكل. وباش نهز بيان ايفيدامون العالم نتاع تونس معايا، مي هذايا سيت اسانسيون هذيا سي اوسي بور بريباري العام الجاي، خاطر باش نقعد نستنى العام الجاي باسيامون ليفرست. ليفرست يعني عنده سيزون موسم. هي لا سيزون تجي افريل ماي، هو الاسانسيون نتاع ليفرست سا دور 2 موا، لازم 2 موا في الكامب باز وين صار الزلزال ولا فالانج، لازم تقعد 2 mois pour pouvoir préparer هذوما les camps d'altitude. لهنا في روسيا c'est beaucoup plus rapide. En 10 jours ولا أقل c'est possible. C'est un sommet, c'est un sommet de préparation pour continuer à m'entraîner techniquement, physiquement, à faire un autre sommet et pour montrer aussi que après même l'obstacle الزلزال personne ne peut le prévoir. نفسانيا بريت منه. نفسانيا يعني بسيكولوجيكمون يعني تو ديباسي تجاوزت هالحكايه. لا معايا باش نطلع معاها خاطر يعني حكايه كيما هذه تقعد في البيت شويه ما تنجمش تخرجها، تقعد لهنا معايا باش نطلع معاها كل مره العام الجاي باش نمشي لليفرست je vais revoir certaines choses qui m'ont marqué. Donc هذه الاسانسيون هذه c'est pour préparer l'Everest نتاع العام الجاي. Donc كان نجم نعمل un appel aux sponsors qui يحبوا ils veulent se joindre à un projet 100% tunisien qui a des valeurs qui sont celles du rêve, qui sont celles du dépassement de soi, du travail difficile et qui veulent associer des valeurs avec la jeunesse tunisienne. J'invite tous les sponsors tunisiens. هذا بالنسبه للسبونسور، وانا ندعو مجلس نواب الشعب عن طريق مدام حياة انه توصل صوت طاهر للجنه الشباب، لنجد اي لجنه ممكن تنجم تعاون لنا طاهر مدام حياة في 20% الوقت اللي قايل. لما تخافش جيجا انا موجوده في اللجنه هذيك، ومن اول ما دخلت تبدلنا الكوردوني يعني اللي كان جيتو. شكرا لكم، يعطيكم الصحه. تحيه كامل الفريق رئيس تحليفات المحلي تنسيق عام صابره الهميسي، محمد وعود كان معنا في غزه العدني.